le plan d'amortissement ou bien tableau d'amortissement. Alors, tableau d'amortissement هو اللي توريني l'amortissement ديال واحد l'immobilisation خلال الأعوام اللي غادا دوز. C'est clair? Alors, le plan d'amortissement, c'est un tableau prévisionnel permettant de visualiser la répartition du montant amortissable sur chaque exercice comptable pendant la durée d'utilisation de l'immobilisation concernée. يعني تنحسبوا بالنسبه لواحد l'immobilisation كاع les annuités ديالها pendant l'ensemble de les années اللي غادي تدوز au sein de l'entreprise. Alors مثلا هنا غناخذوا exemple d'une camionnette. La date d'acquisition ديالها le 1/1/2006 يعني خديناها في 2006. La durée de vie probable ديالها 5 ans. إذا حنا غنحطوا يعني l'amortissement de la démobilisation على هاد les 5 années. Alors la valeur d'entrée ديالنا هي 100 000 dirhams. La valeur d'entrée, ça veut dire la valeur d'origine. Et la valeur اللي دخلت بها هاد l'immobilisation la comptabilité ديالنا اللي هي la valeur d'origine تساوي 100,000 درهم. إذا باش نصايب انا لو بلان دامورتيسمون ديالي شنو غادي ندير؟ اول حاجه غنحط لي زاني. مثلا اول عام عندنا اللي هو لو 1/1/2006. اذا عندنا غدوز عندنا 2006 2007 2008 2009 et 2010. 5 سنين 2006 7 8 9 و10. هنا عندنا 1 2 3 4 5. سي بيان. ما ديروش داك الحساب ديال 2006 زائد 5 سنين يعني غتقول 2006 زائد 5 هي 2011 غتعطيك 2011. هذا غلط الله يرضي عليكم. علاش؟ لان 2006 انكلو حتى هو داخل. اذا حاول تحسب بصبعك. عندنا 2006 2007 2008 2009 2010 غتكمل 5 سنين ديالها صافي في 2010. اما الا درتي الحساب ديال 2006 يعني درتي 6 زائد 5 غتخرج لك 2011 وغتولي لي كالكول ديالك غالطين. ساكلا لان الا درتي هذا الحساب يعني ما خديتيش اون كونسيديراسيون 2006. عندنا حنا غدوز لنا 2006 و7 و8 و9 و10 ها هما 5 سنين. بيان. Alors VNA au début de l'exercice. Alors VNA au début de l'exercice ça veut dire في le 1-1. Alors في le 1-1 كما هنا le 1-1/2006 شحال كانت تتسوى دي موبيليزاسيون؟ كانت تتسوى 100,000 درهم. سكلار. الوغ بالنسبه لينا في ان ا في الديبي ديال ليكزارسيس مثلا هنا ملي تنقول ديبي ديال ليكزارسيس يعني لو 1/1/2006. عاوتاني عندنا لا فان ديكزارسيس سا فيدير في لو 31/12/2006 يعني في الاول العام والاخر العام. سكلار. الوغ الديبي هو لو 1-1 ولا فان هو لو 31/12. بيان. الوغ حنا شرينا في 1/1/2006. اذا في الديبي ديال ليكزارسيس ديالنا ديال 2006 كانت تسوى 100,000 درهم. سي بيان. الوغ غنحسب لي زانويتي ديالنا. حنا قلنا الفورمول كيفاش نكالكوليو لي زانويتي. تنشدو لا فالور دوريجين وتنضربوها في لو طو دامورتيسمون. صافي تنضربوها في لو طو دامورتيسمون. اذا هنا لو طو دامورتيسمون ديالنا شحال غادي يكون؟ الا كانت عندها 5 سنين هو 100 مقسومه على 5. 100 مقسومه على 5 شحال؟ هي 20. اذا هنا بالنسبه لينا لو طو دامورتيسمون هو 20%. سي بيان. باش غنحسب لانويتي غندير لا فالور دوريجين اللي هي 100,000 درهم مضروبه في 20% اللي هي 0.2. 0.2 لو طو دامورتيسمون تحسبنا دابا لقينا 20%. اذا غنضربها في 0.2 اللي هو 20%. شحال عطيني؟ اذا لانويتي ديالي شحال تخرج؟ هي 20,000 درهم. سي بيان 20,000 درهم. الوغ نحاول نحطو لكم هنا باش ما يكونش عندنا المشكل. الوغ هنا كما قلنا l'annuité d'amortissement شنو تتساوي لنا؟ تتساوي لنا لا فالور دوريجين في لو طو d'amortissement. سي بيان. اذا لا بغينا نكالكوليو لانويتي نحطوها هنا باش تكون باينه لكم. اذا لانويتي غتساوي ليا لا فالور دوريجين اللي هي 100,000 درهم مضروبه فاش؟ مضروبه في لو طو d'amortissement اللي حسبناه لقيناه هو 20% اللي هو 100 على 5. 100 على 5 سنين عطانا 20%. سي بيان. اذا هنا غتخرج لنا بيان سور لانويتي ديالنا اللي هي 20,000 درهم. اذا لانويتي ديالنا غتخرج لنا 20,000 درهم. اذا هنا شنو غندير؟ غنحط لي زانويتي ديالي 20,000 درهم
لان هاد الكالكول غتعاودو بور لونسومبل دي زاني، يعني كل عام مثلا في 2006 باش تحسب لانويتي ديالها هي الفالور دوريجين في لو طو، عاوتاني 2007 الفالور دوريجين في لو طو، 2008 الفالور دوريجين في لو طو، 2009 الفالور دوريجين في لو طو، لا ميم شوز. الوغ كل ما يخرجوا لك 20000 درهم 20000 درهم 20000 درهم، سا كلير. بيان، الوغ هنا غندوزو نخليو هاد لامورتيسمون كومولي حتى الاخر باش ما يبرزطناش. الوغ هنا باش نحسبو حنا الفي ان ا دو لا فان دو ليكزارسيس. في ان ا دو لا فان دو ليكزارسيس كيفاش نحسبوها؟ تتشد الفي ان ا ديال الديبي دو ليكزارسيس وتتنقص منها لانويتي موان لانويتي. اذا هنا شنو غادي ندير في الحساب ديالي؟ غادي ندير الفي ان ا ديال الديبي دو ليكزارسيس هذا ديال 2006 بعداك اللي هو 100000 درهم ناقص 20000 درهم، شحال تعطيني؟ 80000 درهم، صح؟ اذا هنا الفي ان ا ديالي لا فان ديكزارسيس غتكون 80000 درهم. بيان، الوغ في لو 1 ديال 2007 شحال ولات تتسوى لا فالور ديال هاد لي موبيليزاسيون؟ راه ما بقاش تتسوى 100000 درهم، صح كلار؟ علاش؟ لان ديجا تحيدت منها 20000 درهم. سا بيان، اذا بالنسبه لينا هاد الفي ان ا د لا فان ديكزارسيس ديال 2006 غتكون هي الفي ان ا ديال الديبي دو ليكزارسيس ديال 2007 ديال العام اللي من موراه. اذا غناخذوا هاد 80000 درهم اللي عندنا هنا وغنحطوه هنا، سا كلار؟ لا ميم شوز. اذا حنا في لو 1 2007 شحال كانت تتسوى؟ شحال ولات تتسوى هاد الكاميونيت؟ ولا تتسوى غير 80000 درهم، لان ديجا في 2006 مشات منا 20000 درهم. دابا غنحسبوا عاوتاني الفي ان ا لا فان ديكزارسيس ديال 2007. شنو غنديروا؟ غناخذوا 80000 درهم اللي هي الفي ان ا ديال ديبي ديكزارسيس موا عاوتاني لانويتي، صح؟ شحال غتبقى؟ باينه غتبقى 60000 درهم، لان 80000 درهم حيد منا 20000 درهم غتبقى 60000 درهم. اذا هنا في لو 31/12 2007 في 31/12 ديال 2007 ولات تتسوى بالنسبه لنا هاد الكاميونات 60000 درهم. لا ميم شوز، غناخذ هاد 60000 درهم وغنحطها في لو 1 ديال 2008. اذا في 1/1/2008 ولات تتسوى لنا هاد لي موبيليزاسيون اللي هي الكاميونات 60000 درهم، عاوتاني 60000 درهم ناقص لانويتي هي 40، غتبقى لك 40000 درهم. وهكذا تبقى تخدم عاوتاني هاد 40000 درهم غنقلها ونحطها في 2009. اذا في لو 1 2009 تتسوى لنا هاد الكاميونات 40000 درهم، غتحيد منا 20000 درهم عاوتاني غتبقى شحال؟ 20000 درهم. عاوتاني غنهز هاد 20000 درهم وغنحطها في الديبي ديال 2010. اذا في لو 1 2010 لا فالور ديال هاد الكاميونات ولات 20000 درهم. 20000 درهم ناقص 20000 درهم شحال غتبقى ليا؟ صفر. اذا هنا في 31/12/2010 شحال ولات لا فالور ديال هاد الكاميونات؟ ولات صفر. سا فو بانها توتالمون امورتي، يعني بالنسبه لنا كونطابلومون هاد لي موبيليزاسيون ولات توتالمون امورتي، يعني ولات لا فالور ديالها الفي ان ا ديالها ولات تساوي صفر، سا كلار؟ سا فو بالنسبه لنا هادي صافي خصها تخرج ونشريو وحده اخرى، واضح ولا لا؟ هادشي كما تنقول لكم انايا كونطابلومون. اما ريالمون راه ممكن انك تبقى عندك في الشركه ولكن ما يبقاش عندك الحق انك تبقى تكالكولي لي زامورتيسمون ديالها، لان صافي لي زامورتيسمون ديالها تقاضاو، لان لا فالور ديالها ولات تتسوى صفر. الوغ هنا بالنسبه لنا في هذه الحاله ملي تتولي الفي ان ا ديال لي موبيليزاسيون تتسوى زيرو تنقولوا عليها توتالمون امورتي. صافي بان كملات لا دوري ديالها، لا دوري دامورتيسمون ديالها صافي راه سالاتها، راه ولات توتالمون امورتي والفي ان ا ديالها تتساوي صفر، سا كلار؟ بيان، الوغ هنا كما قلت لكم اخر حاجه نخليها هو الكيميو دامورتيسمون باش ما يبرزنيش، لان بعض المرات تجي تحسب تتبقى في بلاصه ما تنقص لانويتي تتنقص الكيميو دامورتيسمون وتتخربقوا لك لي كالكول. داكشي علاش من الاحسن ان هذا الكيميو دامورتيسمون نخليه هو الاخر، سا بيان. اذا هنا دابا نجمع الكيميو دامورتيسمون ديالي، تنعرفوا بان الكيميو دامورتيسمون هو التوتال ديال لي زانويتي، تبقى نجمع لي زانويتي. اذا بالنسبه لنا العام الاول شحال كانت عندنا لانويتي؟ كانت عندنا غير 20000 درهم، ها هي 20000 درهم. اذا دابا العام الثاني 20000 درهم زائد 20000 درهم، يعني 20000 درهم ديال العام الاول زائد 20000 درهم ديال العام الثاني، شحال تولي؟ هي 40000 درهم.
عاوتاني 40,000 درهم زائد 20,000 درهم بحال اللي تنديرو الكيمول في ستاتيستيك. سا كلار؟ اذا 40,000 درهم زائد 20,000 درهم عاوتاني شحال تولي؟ 60,000 درهم. 60,000 درهم زائد 20,000 درهم هي 80,000 درهم، و 80,000 درهم زائد 20,000 درهم شحال هي 100,000 درهم. سا كلار؟ الوغ هكذا ها هو لو بلون دامورتيسمون ديالي ولا لو طابلو دامورتيسمون ديالي كمل ديال لي 5 زاني اللي غدوزهم هاد الكاميونات او سان ديال لونتربريز حتى غتولي توتالمون امورتي. سا كلار؟ الوغ هنا انتبهوا نعرض عليكم واحد الديتاي مهم بزاف، هو السؤال فوقاش تتولي لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي. فوقاش تتولي لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي. الوغ اول حاجه فاش تولي الفي ان ا ديالها زيرو. الا ولات الفي ان ا ديال شي موبيليزاسيون زيرو يعني ولات تسوى زيرو بالنسبه لينا راها توتالمون امورتي. سا كلار؟ ولا فاش تدوز لا دوري دو في ديالها. الوغ بالنسبه لينا هاد لي موبيليزاسيون عندها واحد لا دوري دو في ديال 5 ans. الوغ هنا من دوزات 5 سنين 2006 2007 2008 2009 وسالات 2010 راه تتولي توتالمون امورتي يعني دوزات لا دوري دو في ديالها. او بيان فاش يولي لاحظوا هنايا الفالور دوريجين تتساوي ليا الكومول دامورتيسمون. الا كانت لا فالور دوريجين تتساوي الكومول دامورتيسمون اذا بالنسبه لينا في هذه الحاله تتكون لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي. لان حنا الفي ان ا كيفاش نحسبوها؟ الفي ان ا شفنا فورمول ديالها. الفي ان ا هي الفالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. اذا هنا الا كانت الفالور دوريجين تتساوي ليا الكومول دامورتيسمون من غنجي نحسب الفي ان ا ديالي وغندير الفالور دوريجين اللي هنا في هذا ليكزومبل هي 100,000 موان الكيمول دامورتيسمون اللي هنا في 2010 ولا 100,000. اذا 100,000 ناقص 100,000 شحال تولي؟ هي زيرو. ولا كانت الفي ان ا ديالي تتساوي زيرو اذا بالنسبه ليا لي موبيليزاسيون ديالي راها توتالمون امورتي. الوغ هادو معلومات اللي مهمين باش نعرفوا بان لي موبيليزاسيون ديالي راها توتالمون امورتي. الوغ هنا كاينه طريقه ثانيه اللي تيتصايب بها هاد لو بلون دامورتيسمون، حتى هي ممكن انك تخدم بها لو بلون دامورتيسمون. الوغ غنخدم معكم هنايا. الوغ تتعتمد علاش؟ على الفالور دوريجين. الفالور دوريجين. الوغ تيبقاو نفس لي دوني ديالنا كما شفناهم، غير هنا في بلاصه ما تنخدموا بالفي ان ا ديال الديبي ديال ليكزارسيس ساكلا تنخدموا بفالور دوريجين. اذا هنا تيتبدل تيولي عندنا الفالور دوريجين. فالور دوريجين فالور دوريجين فالور دوريجين فالور دوريجين. ساكلا غير لا ديفيرونس اللي كاينه شنو هي؟ ان في بلاصه ما ندير في ان ا كما درنا حنايا في الطابلو ديالنا هنا، في بلاصه ما درنا في ان ا ديال الديبي ديكزارسيس موان لانويتي اللي تتعطيني الفي ان ا ديال لا فان ديكزارسيس، توليت تنخدم بفورمول وحده اخرى اللي هي الفالور دوريجين. الفالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. فالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. سا كلار؟ اذا هنا تنخدم بطريقه واحده اخرى اللي هي الفالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. اذا هنا كيفاش غنحسب؟ غنشد الفالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون. اذا غندير هنا 100,000 ماشي لانويتي، ماشي تنقص لانويتي. الا خدمت بالفالور دوريجين تنقص الكومول دامورتيسمون الله يرضي عليكم ماشي لانويتي. اذا هنا شنو تندير؟ 100,000 ناقص 20,000 شحال تعطيني؟ تعطيني 80,000. 100,000 موان 40,000. 100,000 ناقص 40,000 غتعطيني 60,000. 100,000 ناقص 60,000 غتعطيني 40,000. 100,000 ناقص 80,000 غتعطيني 20,000. و 100,000 ناقص 100,000 غتعطيني صفر. الوغ هادو جوج ديال الطرق باش تنصاوبو بهم لو بلون دامورتيسمون. سواء اننا تنخدمو كما خدمت هنا يعني تنديرو الفالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون باش يعطيني الفي ان ا ديال لا فان ديكزارسيس. ساكلار؟ هذه طريقه. وكاينه الطريقه اللي شفنا هنا في الكور ديالنا ساكلار اللي هي انا تنفضلها صراحه اكثر، هي الفي ان ا ديال ديبي ديكزارسيس. ساكلار؟ في ان ا ديال ديبي ديكزارسيس موان لانويتي. موان لانويتي هي اللي تعطيني الفي ان ا ديال لا فان. وهادو جوج ديال الطرق على حسب تلقى في كتوبه بالمرات تيخدموا بهذا الطابلو اللي خدمت به انا في الاول، وبعد الكتوبه تيخدموا بالطابلو هذا الثاني اللي خدمت به هنا اللي تنديروا فيه الفالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون.
ولي دو ميثود راهم صحاح وتعطيونا نفس الريزولتا.